سلام، ارواحوا معايا نحضروا كمونيه كبده الدجاج. في مقلة نحطوا شوية زيت ونحطوا هذيك الكنزه هي الاولى باش تتقلى. كي يتغير لونها نحطوا الكبده، نسقموها مليح في المقله، ومن بعد كي تبدا تشد روحها باش نقلبوها. هنا درت شوية ملح وكملت قليتها. ما تحركوهاش بزاف باش ما تتحرحرش. انا راني نوري لكم غير في اللقطات وين كنت نحرك، ماشي كنت نحرك فيها كل دقيقة. درت الكروية وربيت 3 سنات توم ومغرف كبيرة طماطم مصبره، ومن بعد درت العكري والكمون. هذا واش فيها les épices. خلوها تتقلى شوية، ما تحرقوش الثوم، ومن بعد مرقوه بكاس كبير تاع الماء قيس ما تتغطى شوية الكبده، ومن بعد غطوها وخلوها طيب مليح. كي تفتحوا عليها الغطاء راح تصيبوا واحد la sauce خاثره وبنينه بزاف. طيبوها على نار قليله. تقدروا تقدموها في طبسي عادي مع رشه تاع معدنوس و les frites، ولا تقدروا ديروها même في des sandwichs. وصلنا الى نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله تجربوا الوصفة، وما تنساوش تدعموني وتشتركوا في قناتي وديروا لي j'aime باش نستمر، وشكرا.